أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا وانظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا والد محترم والد محترم والد محترم والد محترم اپنی سب خواہشوں کا گلا گھونٹ کر روز و شب جس پہ غالب رہے فکر و غم اپنی سب خواہشوں کا گلا گھونٹ کر روز و شب جس پہ غالب رہے فکر و غم ظاہراً سخت ہے باطلاً ہے نرم ظاہراً سخت ہے باطلاً ہے نرم ظاہراً سخت ہے باطلاً ہے نرم والد محترم والد محترم اپنی سب خواہشوں کا گلا گھونٹ کر روز و شب جس پہ غالب رہے فکر و غم اپنی سب خواہشوں کا گلا گھونٹ کر روز و شب جس پہ غالب رہے فکر و غم ظاہراً سخت ہے باطلاً ہے نرم ظاہراً سخت ہے باطلاً ہے نرم والد محترم والد محترم اپنی سب خواہشوں کا گلا گھونٹ کر روز و شب جس پہ غالب رہے فکر و غم اپنی سب خواہشوں کا گلا گھونٹ کر روز و شب جس پہ غالب رہے فکر و غم ظاہراً سخت ہے باطلاً ہے نرم ظاہراً سخت ہے باطلاً ہے نرم والد محترم والد محترم
वालिदे मोहतरम वालिदे मोहतरम वालिदे मोहतरम वालिदे मोहतरम। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन'अमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داري وأهلا خيرا من أهلي وأهلا خيرا من أهلي وزوجا خيرا من زوجي وأدخله الجنة وأدخله الجنة وأدخله الجنة. اللهم إن عبدك وابن عمتك كان يشهد أن لا إله إلا أنت فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم أعذه من عذاب القبر وقه من فتنة القبر وعذاب النار. اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم ثبته بالقول الثابت. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لأبينا ولأساتذتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم أدخله الجنة الفردوس. اللهم أدخله الجنة الفردوس. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من عذاب جهنم وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم اغفر له وارحمه
ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم